cucciuccio morì, prendeva alto a montare, tapparsi e prestava con i geni. In cia questo, Zafia lancia il cudello, ma non fu troppo, si perdice una modetica. E alla tlea che bava. Io... Bo! يا ميس كثير ابا احنا بيس يا اخي كثير انت بخير بخير صافي راه فبرك مشو عند امي اليوم الزياره ولا ما نسيش اش بنيت اوكي شي واحد ينسى مراتو هاي هاي على با اوخي خرجت على هذيك الصقعة على شلات علينا اخا كيف بنيتي راه مغلطه صبر انت ما جا عندك شي فلوس واخا تقدي بيهم وخذي داكشي اللي خاص تمشيو ناكل عشيه ان شاء الله ونشوفوا الا بغى الله صافي نقول اني تلاس ملا لا هدا الله بغيت تمشي داش هو بنيت شنو هما ادات لي الفلوس بنيتي كتحطهم هي واحد ليش معايا تعيس مسامع بنت انت عارف وعارف اي حاجه حتى انا كنت ليش حاطهم باش باك الله يهديك عيس مع بنيتي والله لا عيس مع هاي خرجت على ما أي شلات واليوم ولا غدا ولا بعد يوم مسكينة غتموت واش بنيت تخرت تخرت بنيتي والله إلا تخرت الله يهدي اش غنديرو بابا باقا ما عندهاش العقل باقا بنيتي أنا غنهبط لبنيتي عند مول الحارات ناخد ما عندو شي فلوس باقي ما دازوش ليا الفلوس ديال لامبريز هادوك جوج ريالات بعدا راه نعديو بيهم الله يرضي عليك بنيتي أنا غنمشيو نرجع عندك واخا الله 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 شرفنا بنيتي شرفنا شرفنا قبل قبل الوقت وهذه غتخرج علينا هاد الصقعة واش نقول لك اسم الله يهديك اسم في ما كنتي الله يهديك يا بنيتي بخير شوية با وصافي بنيتي خاصك توقدي اليوم راه غيجيو العزايا وراك عارف اليوم راه امك مسكينه الله يرحمها راه كملات 40 يوم اليوم راه غيجيو الناس وغنديرو شي صدقه ان شاء الله بغيتك توقدي وتكوني معايا راجل راه ما عنديش من غير قلتي ان شاء الله تاني اللي كنا حاطين على الراس اشهرين هادي باش غابه عرفنا ميته ولا حيه والله يهدينا بنيتي وصافي كشي اللي غنقولو ليها كل شيء كيجي في مرة واحدة أختي ما عرفنا فينا هي أمي الله يرحمها بقيت أنا ويا كان عرفني ترى مني كتكون مكتبة لك شي حاجة ربكتها لا إله إلا الله وصافي الشي اللي كاين الله يهدي علي الله يهدي علي الله يهدي مسكينة الله يهدي أما قصيرة أمين يا ربي أمين كانت مرحومة كانت عزيزة على كانت تقول لي ما تضربهاش ما تقيسهاش هذاك الفشوشة هو فين وسط النار هما لا زي بدو كيجيو سير بنيتي سير بلاتي برا هو الداخل برا هو الداخل سيرة وطاقة القرآن كثر فيكم الإيمان با كيف برك يا بنيتي برك برك يا بنيتي برك أبا راه مشيت مع صحاباتي كنت مسافر مزيان شي بنيتي شمري ما قلبوا لك صورتي تسريتي كي جات كتشهري زوينه انت دخلي سوق راس دخل سوق راس ماشي سوق بارك على هادشي اللي درتي ماشي شغلك فيا ماشي شغلك فيا والله والله بابا بقى لي غباك وقتلتك وشي ساعه بابا الله يسلمك نمشي نخرج عاوتاني نمشي سيري سيري ماشي سوق ماشي دارك ما جايش عندك تنجي عندك لدارك وهضري معاه ماشي سوق صافي بنيتي انا لا صافي شتي مازال زيدها فيه ورا مشيت سافرت مع صحاباتي بكره غادي مسافرين وانا قلت لكم ما خليتهمش وانا نهرب من الدار
وش امك مسكينه الله يرحمها نار بغات تموت مسكينه بغات تشوفك ما لقاتك حداها امي ماتت امي ماتت اي قولي هكاك امي ماتت ماتت لك المشتي اللي كاينه في الدار امي ماتت والله يرحمها ماني انا شبا ندير لها نوضي نوضي بحالك ما بغيتش نشوف امك خرجي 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 واش امك كتسمعيش كتقول ماشي صفات فيا ماشي شغلك والله حتى غادي نقتلك يا ربي تخلي تعمل الخير معاها يا ربي مشي جي وخليتيني معاها واش دسترتي عليا وخليتيني معاها شرا هذيك اختي تاهي اللي راه لان حنا مولاش الدار ماعرفتش كيصحى بلا راس اللي ما تكوني تبان اختك عليا وقال لي حاكمه في الدار شرا داري لنا فيها شافه وقعت دير فيها راه كاينه ما عرفتش شنو هو شدات فيها شرا ما عرفاش عليها غتنزلي ما غتنزليش غنطلع نشوهك انت ودوك اللي غدا عندك كيفاش تشوهيني وبعدي مني واش كيسحابك تي والدين ويسحابك تي امي ايوا صح اسلي بحالي يلا مال هاي تحس شنو قلتي لي تابعاش الله الله خويا كنت مسول بينا شحال قالت لي الا ما هبطتيش غنطلع نشوف حاولي ما تجيتي تشوهيني وي شوف الزيره هكا حتى قالك غادي نهبط معاه وين نهبط معاه راه طلع لي شي شو هنايا خلوه نهبط معاه ولا شي مشكل حتى لو قهوه كنعرفو لا السي اللي قرب معاه كاع صافي قلت عليك اختي كيفاش اختي تبعتي ولا شي شغل ديري نهار حصلك انت مع اختي ولا انت ما كنا كنديروا معايا حنا كنا كنديروا معايا تطلعني خاسر وتطلعني خاسر نمشي لها وراه مشيت سافرت مع صحاباتي بكره غادي نسافري وانا قلت لكم ما خليتونيش وانا نهرب من الدار واش امك مسكينه الله يرحمها نهار بغات تموت مسكينه بغات تشوفك ما لقاتك حداها امي ماتت امي ماتت اي قولي هكاك امي ماتت ماتت لك المشتي اللي كاينه في الدار امي ماتت والله يرحمها ماني انا شبا ندير لها نوضي نوضي بحالك ما بغيتش نشوف امك اسمع مال وتسخري تسخري شدي ما ديرت حالة تسخري مالك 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 مال بنتي كتبكي مال اش بنتي اش مالك الحمد لله شنو وقع ما وقع والو غير بعدي مني عطاني شي ساعه خليني عليك شتي اللي فيك ما مهنيك شوفي فيا راني من نهار ما جات ماما تجي كيسحب لك راسك انت هي مولات الدار كتبغيتي ديري غير هذاك الشيء اللي في راسك انت هي داك الشيء اللي كاين ما كتفكروش ليا ما كتعرفوش شنو دارني ولا شنو كاين كل واحد كيفكر غير في راسو تجي جاي هاجم عليا في القهوه باش من سبب ماشي شغلك فيا شوفي ماشي شغلك فيا سمعيني خير نهضر معاك شنو سمعيني حنا يمكن غلطنا لانه ما تقربناش منك ولكن عمرك ما حليتي ليا شي باب باش نتقرب منك عمرك ما جيتي عاودتي ليا وقلتي ليا اختي انا دارمي هادي ولا انا خاصه مع صاحبتي ولا انا مناقشه مع شي حد ديما انتي كتبقاي بعيده ديما كديري المشاكل والصداع فاش كنجي كنقول لك شنو بغيتي باش نعاونك كتقول لي ما كنتش وديك النهار انا جيت عندك القهوه اسماء هذوك اللي كنتي ما كتحملينيش ولا ما كتحملينيش اسماء اسماء انت راك بحال بنتي جارك باش تحسك كيحملني جارك بنتي يا اسماء راه ديك الحاله اللي كنتي دايره راه حتى واحد ما غيبقى يحملك يا اسماء ولكن حنا ماشي ما كناش كنحملوك حنا بغينا نردوك للطريق
عرفتي هذا العام كان عندك الباك بجيتي سافرت شي شهرين وما حضرتيش الامتحانات وبزز باش حنا المشكل مع الاساتذه وقلنا لي راه ماها ماتت داكشي علاش ما كانت كتحضر الامتحانات وبلاص الناس اللي مشاو يقراو الوطني كيمشيو يحفظوا الوطني انت جالسه ليا مع دوك الجوج اللي ما عندهم اصلا حتى شي حاجه في حياتهم مهمه وجالسه ليا معاهم في قهوه واش دابا انت في اللاج انا كتجبركي في قهوه واش انت في الوقت لانك كتجبركي في قهوه مع دوك الجوج هذوك لي زامي ديالي وعزاز عليا ما عندكش الحق انك تهجمي علينا بحال هكا وديري لي هذيك الحاله قدام حشمتيني قدامهم مابقاش قادره نتلاقى معاهم ولا نشوف فيهم ولا نسمع الهضره ديالهم اسمع لي زامي ديالك غيبغيو لك مصلحتك اسمع لي زامي ديالك غايقول لك في داك الوقت سيري تحفظي غايقول لك واش خاصك شي حاجه نعاونوك فيها ماشي جالسين حاطين قهاوي قدامكم وجالسين كضحكوا لي زامي ديالك ما غايخليوكش تمشي تسافري شهرين بلا اخبار داركم وانت واحد ما عارف اشنو واقع لي زامي ديالك ما غايعرفوش بان امك مريضه وفي حاله ديال الموت وغايقول لك يلا نخرجوا وباك مريض ومخليه ما عارف عليك حتى شي حاجه لي زامي ديالك اسمع ما غاديش يديروا فيك هادشي فيقي فيقي من هادشي اللي كديري فيقي راه خسرتي امك وهاد العائله اللي درتي سمعتي انا ما كنقولش لك هكا باش تبكي ولكن راه خاصك تفيقي من هادشي بقى لك الفرصه الوحيده ديالك هي الباك خاصك تنجح اسم هاد العام ياك ما نسوكش صافي انا راه اختك صافي يلا اجي عندي اجي عند الفيلا ديالي اجي صافي حبيبه شوفي كلشي كيغلط فينا ياك وانت اهم حاجه انك غتصلحي الغلط ديالك ياك ولا لا ودوي معايا ما تبقيش تهضر بالحركه دوي معايا مشو عند بابا واش غيبة ديالنا باجت نطلب منك غير سماح كيفاش بنيتي كيف تقاليتها ما عرفتش با انا عارفة راسي غلطت بزاف ديال الحوايج درتهم خايبين وعارفة راسي ما كانش عندي العقل وكاع هادشي كامل اللي دوزتو عليكم هاد السنين كاملة با بغيت نطلب منك السماحة وخا السماحة ما عندها فاش غادي تكفي با انا مني ماتت امي عاد بديت كنرجع في السيناريو كامل اللي كنت كندير وعاد بديت كنرجع في الاغلاط ديالي وعاد بديت كنفهم وانا ما كنش عاقل على راسي حتى دابا بنيتي باقي ما فعلتش الا ما سميتك راه باقي انا حيك اختك راه فيها امك فيها كلشي تبارك الله راه راجل عندي في الدار وبنيه صغيره من غدا نضرك وجهي راه كاينه بنيه الله يجزيك با ديري يدك في يد اختك بنيتي وكملي قرايتك راه عندك الباك هاد العام وبغينا كبنيتي تعاود تفرحينا وتحملنا وجهنا مع العائله راك عارفه بنت خالتك راه البارح حتى هي ما خدات الباك راه البارح هذا كبرت وخدات الباك وانت يا بنيتي تبارك الله كتقري مزيان وماشي شي واحد يعمر لك راسك با سمح لي عافاك الله يرضي عليك بنيتي الله يرضي عليك بنيتي الله يرضي عليك بنيتي وصافي غتوادي لا غتقري مزيان عندك بصافي قلت انا بنيتي الحاجه اللي خصاتك خافت عليا وانا الماده اللي صعبتها لك نشرحها لك واش بغيتي صافي هادشي وين هو طيبون لنا شي غدا وخير لا لا حنا عشر يوم نتغدى بالرحله في ثلاثه مزيانه ماشي مشكل يلاه نمشي غادي نلبسو حوايجنا حنايا يا سير بنيتي سير مالك انت اشتي هذه هي الخا وهاي بنيتي تبدلات ايوا سبحان الله العظيم كل واحد يقدر يتبدل الدرجه العظيمه
الله يلاه جابك البلدي هيا شتي اختي هي انت شنو انت جاب لي انا مشي حاجه هي انت سيري جاب لي حفاتي قتلتيني من الوطن سير وانا قلت لك عشان راني حفظت كلشي عادي شعري باريس وكلشي نورمالمون انا خاصني الايم انا مرتاح هي سيري بلاصتك سيري يا ذا الفضا يا رب نجح نستطيع مش حب السيد عطلات يا رب يا رب تسمعنا اخبار الخير يا رب يا رب شنو درتي صافي ماشي مشكل عم زي ان شاء الله تنجحي صافي تقلقي نجحت Thank you.